عاجل وفاة جيم سيمونز مؤسس صندوق الكامي. إليكم التفاصيل. توفي اليوم الملياردير الرائد في مجال الاستثمار الكمي جيم سيمونز الجمعة 10 مايو أيار في مدينة نيويورك حسب ما أعلنت مؤسسته على موقعها الإلكتروني. وجيم سيمونز هو عالم رياضيات أسس أنجح صندوق تحوط كمي على الإطلاق، ونظرا لكونه رائد في النماذج الرياضية والخوارزميات لاتخاذ قرار الاستثمار، فقد ترك سيمونز وراءه سجلا حافلا في شركة رينيسانس تكنولوجيز، وقد تفوق على أساطير مثل وارن بافيت وجورج سوروس. وتتمتع صندوقها الرائد ميداليون بعوائد سنوية بلغت 66% خلال الفترة التي بدأت في العام 2018 وفقا لكاتب جري جوري. إلى هنا وصلنا لنهاية هذه التفاصيل ونهاية هذا الخبر. لا تنسونا باللايك والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.